السلام عليكم اخواني اخواتاتي. كنشكركم بزاف وكنقول لكم شكرا. كنشكر كاع الناس اللي اتصلوا بيا واللي بعثوا لي رسائل عبر الواتساب او ميسنجر. كنقول لهم عند ان شاء الله هذا الفيديو الثاني راه بالفضل ديالكم اللي خليتوني باش نديرو ان شاء الله الرحمن الرحيم. Je dois remercier tout le monde, soit à l'extérieur ou à l'intérieur au Maroc. Donc aujourd'hui, il y a un plat italien, c'est un ravioli de ricotta épinard. Donc اليوم عندنا واحد رافيولي بالابينار والريكوتا. نوريكم ان شاء الله المقادير. كما كتشوفوا غادي نحتاجو لاباط، غادي نحتاجو ليها لا فارين. Pour la pâte jaune, on a besoin de la farine avec jaune d'œuf et un peu de sel et un peu d'huile d'olive. Donc العجينة الصفراء كان غادي نحتاجو الدقيق الابيض كما كتشوفوا معايا. غنحتاجو اصفر ديال البيض، وغنحتاجو الملح وزيت الزيتون. بالنسبة la farce, pour la farce de ravioli, on a besoin des épinards, voilà, fraîches, et un peu de ricotta, et un peu de parmesan. Il y a un morceau de noix de muscade. Donc, إخواني أخواتاتي، لا فارس اللي بغينا نديروها في لاباط ديالنا غادي خصنا السبانخ، ها هو راه موجود في السوق، ما غاليش بزاف. وخصنا الفرماج الابيض، الريكوتا ولا دو شيف، فرماج دو شيف. وخصنا البارميزان حتى هو، وخصنا النوع د مسكاد حتى هي، والسيترون، وشويه ديال لاي حتى هي. بور لا صوص غادي نحتاجو الحليب مع لا كريم فريش، ها هي ميلونجيه، اي بارميزان سي حتى هو. دونك على بركه الله نقادو اليوم. on va faire maintenant la pâte jaune. On va préparer. Pardon, je dois régler la caméra. D'accord. Donc on met la farine. Les ingrédients de la pâte, c'est presque 200 grammes de la farine, 200 grammes, et 150 grammes de jaune d'œuf. Un peu de sel, presque de 5 grammes de sel. L'huile d'olive, c'est presque de 5 grammes. بالنسبه للمقادير ديال العجينه الصفراء، كنحتاجو 200 غرام ديال الدقيق ديال الدقيق الابيض، كنحتاجو 4 ديال الصفر ديال البيض، كنحتاجو 5 غرام ديال الملحه، و5 غرام ديال زيت الزيتون. بسم الله. On va mélanger la pâte bien. Les ingrédients, il faut mélanger bien. نخلطو هاد الخليط ديالنا، كنخلطوه مزيان باش لا فارين تجينا مع الجون دوف، مع الصفر ديال البيض.
فوالا حنا دابا حنا سالينا هي فوالا. Ça normalement il faut mettre sous vide normalement, mais s'il n'y a pas de sous vide on peut mettre le papier film. هذا كنديرو فيه بابي فيل ونسدو عليه مزيان بحال هكا. Voilà. Mais normalement la pâte jaune il faut laisser reposer presque minimum de 6 heures. La pâte إلا بغينا تكون موجودة مزيانة وتكون مطلوقة خصها على الأقل خلي واحد 6 سوايع حتى 24 ساعة. دونك نخليوها في الثلاجة. من بعد غادي نوجدو لي زيبينار ديالنا. Les épinards. Maintenant, on va tomber les épinards. خصنا نخليو المقله تكون سخونه مزيان. Pour la sauce. La sauce, c'est 50 grammes de lait et 50 grammes de la crème. فوالا دابا غتكون القريبات. غادي نديرو واحد الثومه وندير العيد كوم سا باش تطلقنا مزيان. دونك pour la sauce, maintenant la sauce 50 grammes de lait et 50 grammes de la crème fraîche. هكذا مزيان هذا. L'assaisonnement, sel, poivre, après on va jeter le lard pour les épinards. On va tomber comme ça. Les zestes de citron aussi. Ça donne un bon goût avec les épinards. نديرو الشور ديال الحمض نحكوه مزيان نديروه مع لي زيبينار مع السبانخ ديالنا. Donc la sauce on va laisser un peu réduire
لي زيبينار ديالنا السبانخ غادي نبريسيو شويه مزيان باش نحيدو منو داك الماء. فوالا لا كريم افيك لو بارميزون نحاول نخليو كيسخن مزيان الحليب مع لا كريم، نخليوه مزيان كيطبخ مزيان. On va égoutter maintenant les épinards bien pour sortir de l'eau. Voilà, comme ça. Maintenant, on peut ajouter le parmesan avec la sauce, le lait avec la crème. C'est presque c'est 80 grammes. Mais le parmesan, il faut râper bien, comme ça. Le parmesan, il faut râper bien, بحال هكا. ما كنحتاجوش نضربوه بالفوي ولا بشي حاجه ولا بالطراب، غير بيديه غير بحال هكا. فوالا لا بات سي لا بات من بعد كنبريسوها بحال هكا. فوالا غادي نضربو بلاطباط ديالنا بالمدلك مزيان. كتكون رقيقه بحال هكا. اخترت مدلك يكون صغير باش نتحكم فيه مزيان. فوالا دونك من بعد فاش نوجدو لاباط ديالنا يمكن نغطيوها باش ما تعرضناش باش ما تسيشاش لنا. فوالا بحال هكا. دونك لي زيبينار غادي نميلونجيو دابا مع الريكوتا. Avant de mélanger, il faut couper bien les épinards. قبل ما نخلطو الخليط ديالنا خصنا لي زيبينار نضربوه مزيان هكا، نعشيو مزيان.
على هذا الشكل هكا. من بعد نحتاجو غادي نضيفو الريكوتا ديالنا بريسك تقريبا نديرو واحد في هاد الكونتيتي تقريبا نديرو واحد 2 ديال المعالق، ماشي بزاف، 2 معالق يكونوا كبار بزاف. فوالا نخلطو الخليط ديالنا بحال هكا. فوالا maintenant noix de muscade aussi, ça donne un bon goût. غنديرو عندنا دابا noix de muscade، un peu de parmesan. فوالا الفرز ديالنا راه موجوده دابا، يمكن نحطوها دابا في الثلاجه باش تجمع لنا شويه. دونك دابور on va mettre au frigo pour refroidir. Donc la sauce c'est prêt. من بعد فاش بردنا لي زيبينار ديالنا نحطوهم على هذا الشكل فوق لاباط. كوبيو هاد لي مورسو هادو، فوالا فوالا. نديرو واحد شويه ديال شويه الماء، soit de l'eau soit des jaune d'œuf. دونك انا غادي ندير غير الماء باش pour couler la pâte ديالنا، باش لصقنا لا بات. فوالا نحاول نبريسيو لا بات ديالنا بحال هكا. يمكن هاد الطبق يمكن اي واحد يقادو، راني نشرح لكم بالتفاصيل باش تكون كاع لي زانغريديون. فوالا ممكن نقلب واحد شويه لاباط باش يخرج هذاك الهواء اللي كاين لداخل. on pique maintenant la pâte pour sortir de l'air. غادي نشدو واحد البوربياس بحال هكا، غادي نبريسيو مزيان. فوالا من بعد نقطعوه بحال هكا.
على شكل كاري. نحاول نبريسيو بيدينا مزيان. كما شفتوني ما احتاجش لافارين هنا لتحت حيت لاباط عجنتها مزيان. دونك الا كنتي محتاج لافارين كتلصقيك لاباط لتحت ممكن دير لافارين. الا كانت كتخرج لكم بحال هكا غير حاول تبريسيها مزيان، حاول تبريسيها. فوالا. من بعد كنشدو فورشيط كنحاول نبريسيوها مزيان نسدو هاد الشكل. فوالا. غادي عطينا واحد المنظر زوين لهاد الفورشيط هادي. فوالا. من بعد تنقطعو الجناب ديالها. سي تري فاسيل. هاد لاباط جون اللي قديت لكم، هاد العجينه الصفراء راه ممكن تقادو بها اي حاجه، تقادو بها لي طاغلياتيل، تقادو بها طاغلوليني، تقادو بها اي حاجه، ممكن تقادو بها سباكيتي. فوالا. كنديروها على الماء يكون تيغلي مزيان. فوالا. من بعد كنحاول نديرهم هنا في الماء. سي كل ما يكون فاميتي لاباط ولا على شوفونت. فوالا comme ça. C'est presque de 6 minutes comme ça. 6 دقائق لاباط ديالنا غتكون واجده طابت. فوالا. نوجدو لاصوص ديالنا. غنوجدو واحد المقله ديالنا، غادي نديرو فيها شويه ديال الماء وشويه ديال الزبده.
من هاد الماء هذا ديالنا عيطاني. On met une poêle avec des beurres et des bouillons de ravioli. On jette un peu de sel. نديرو شوية الملحة. من بعد كنسخنو لاصوص. غنشوف فيما ندير لاصوص بالفرماج. Ajouter un peu de l'eau parce que la sauce est coulée. هاد لاصوص من بعد فصوبناها راه كيما كتشوفوا راه تجمعات شويه، وكنضيف عليها واحد شويه ديال البويون ديال هاد الرافيولي، ديال هاد الماء اللي كيطيب فيه الرافيولي باش طلقنا شي شويه. من بعد كنوجدو لاصي ديالنا. الصوص ديالنا راه تسلقات. كنكون لاباط ديال الرافيولي طابو لينا. فوالا on va mettre dans la sauce. غادي نديرهم في الكاسرونه ديالنا. فوالا غادي نضيفو عليهم واحد شويه ديال البويون. بسال، شويه الملحه، حاولوا نكثروا بزاف. اصلا لاباط فيها الملحه واللاباط حتى هي ديجا ماسيزونيه فيها الملحه حتى هي. فوالا رافيولي خلانا. كما كتشوفوا معايا قبلكم شويه. فوالا
la sauce. Voilà la sauce. Voilà. Peu de décoration. C'est juste des épinards séchés. Voilà. Voilà. Bon appétit et merci beaucoup.